Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant l'économie générale. وحنا في الشابيتر الثاني ديالها اللي هو l'activité économique. Donc la vidéo précédente شفنا les notions de base. شفنا شنو هو un bien وشنو هو un besoin. وقلنا un besoin c'est-à-dire هذاك le sentiment de manque اللي كيخليني نقلب على un bien qui permet de satisfaire هذاك le besoin. وشفنا les types ou là la classification ديال les biens. Donc d'abord في هذه la vidéo غادي نشوفوا les agents économiques ou les opérations économiques. Donc شنو هو un agent économique? Un agent économique c'est un centre de décision économique qui dispose d'une comptabilité et de l'autonomie de décision pour exercer des activités économiques. Un agent économique هو un centre ou la unité de décision économique. يعني واحد le centre économique ou la acteur économique qui يدير des opérations économiques. هادوك les acteurs ou les unités اللي كيديروا la même fonction économique كيتجمعوا في un agent واحد بحال les ménages بحال les entreprises les institutions financières les administrations publiques ou l'extérieur ou le reste du monde. شكون هما لي ميناج؟ لي ميناج اي ناس ساكنين في دار وحده تحت سقف واحد كيتسمى عليهم ميناج. يقدروا يكونوا عائله، يقدروا يكونوا دي زامي، يقدروا يكونوا دي سيليباتير خدامين في شي بلاصه وكارين مع بعضياتهم، يقدروا يكونوا طلبه تيقراو وكارين مع بعضياتهم. المهم تيديروا لا فونكسيون برينسيپال ديال الميناج شنو هي لا كونسوماسيون. داكوغ هما ما كيديروش غير لا كونسوماسيون، تيساهموا حتى في البرودكسيون بلا فورس دو طرافاي ديالهم. يعني حنا كنعرفوا الميناج او لا مثلا في الدار كاين عائله كاين اب وليدات. هذاك الاب يقدر يكون خدام، الام تقدر تكون خدامه. دونك شنو كيديروا؟ راه كيساهموا في البرودكسيون الا كانوا خدامين في شي اونتربريز. دونك ولكن كتبقى لا فونكسيون برينسيپال ديال الميناج هي الكونسوماسيون، الاستهلاك. داكوغ les entreprises ou les sociétés non financières. Donc علاش تنقولوا non financières باش كنفرقوا ما بين les entreprises اللي كيديروا لي بيان ولي سيرفيس وما بين les institutions financières يعني هذوك اللي كيخدموا بفلوس بحال لي بنك. Donc les entreprises شنو هي la fonction principale ديال les entreprises؟ هي la production ديال les biens ou les services. Donc هما اللي كينتجوا لنا les biens اولا هما اللي كيديروا لنا الخدمات. دونك هذه هي لا فونكسيون برينسيپال ديالهم. يعني اي شركه سوسيتي تدير هاد لا فونكسيون ديال البرودكسيون ديال لي بيان اولا كدير برودكسيون كدير لا كوميرسياليزاسيون كيتجمعوا في لاجون ايكونوميك اللي كيتسمى اونتربريز. لي انستيتيوشن فينانسيير دونك هما لي انستيتيوشن اللي كيتعاملوا بفلوس، كيعطيو فلوس، كتخزن عندهم فلوس، تيدوز عليهم فلوس انسي دو سويت تو سكي فينانسي. لي ادمينستراسيون بوبليك او لا لي انستيتيوشن بوبليك اللي هما اللي كيخدموا بور لانتيغي جينيرال للصالح العام، هما اللي كيديروا لنا دي سيرفيس اللي كيكونوا غراتوي او لا كازي غراتوي. داكوغ دونك هي اللي كيتمثلوا حنا تنقولوا الدوله. داكوغ ليكستيريور او لا لو ريست دو موند دونك هو داكشي اللي تيكون خارج لو تيريتوار ناسيونال. دونك شنو هي لا فونكسيون اولا كيفاش كنتعاملوا مع ليكستيريور؟ دونك ليكستيريور هو اللي كنصدروا ليه داكشي اللي تيكون عندنا فائض فيه ان اكسيدون وكنستوردوا من عندهم، كنديروا لامبورطاسيون ديال شي حاجه خاصه. داكوغ هادو هما لي زاجون ايكونوميك اللي عندنا. دونك هاد لي زاجون ايكونوميك دونك اوتوماتيكمون راه غيكونوا كيتعاملوا مع بعضياتهم. مثلا الميناج غادي يكون تياخذ لي بيان ولي سيرفيس من عند لي زونتربريز. لي زونتربريز هما اللي كيبيعوا لي بيان ولي سيرفيس للميناج، هما اللي كيخدموا عندهم الميناج. لي زونتربريز كيحطوا فلوسهم في لي انستيتيوشن فينانسيير او سي لي ميناج تيتلفوا اوسي من هاد لي انستيتيوشن فينانسيير هادوك لي زونتربريز والميناج. لي زونتربريز كيتعاملوا مع لي ادمينستراسيون كيخلصوا لي زامبو، الميناج اوسي كيخلصوا لي زامبو والادمينستراسيون كدير لهم هذوك لي سيرفيس اللي تيكونوا كوليكتيف. بحال باغ اكزومبل كدير لي زونتربريز تستافد من البنيه التحتيه هذيك لونتربريز، كتستافد مثلا من الشاطئات من ليكليراج. والميناج
كيستافد باغ اكزومبل من لونسينيومون بوبليك، حتى هو كيستافد من الشاطئات، كيستافد من ليكليراج، كيستافد من لانفراستركتور باغ اكزومبل من لي زوبيتو انسي دو سويت. والاكستيريور حتى هو عندنا مع علاقات باغ اكزومبل لي زونتربريز، كاينين دي زونتربريز اللي كيديروا لامبورطاسيون، كاينين دوطخ تيديروا ليكسبورطاسيون، كاينين عاوتاني دي زونتربريز اللي كيحطوا فلوسهم على برا، وكاينين اللي كياخذوا فلوس من على برا اوسي. حتى ليطا حتى هي لا ميم شوز مع ليكستيريور اولا لو ريست دو موند، تقدر تاخذ من عندهم فلوس كيما تقدر تسلفهم فلوس اون كونتر بارتي دي زانتيغي. دونك هادشي اللي كيوقع ليا ما بين لي زاجون ايكونوميك هو اللي كنسميوه لي زوبيراسيون ايكونوميك. Les opérations économiques sont le fait des agents économiques qui participent à l'activité économique. Une opération économique se traduit par des flux physiques et monétaires. Donc, les opérations économiques qui m'occupent, هما les opérations ou les تعاملات اللي تيكونوا ما بين les agents économiques. D'accord? مثلا la consommation, la production, l'épargne, les banques, ناخدو des crédits من la banque, ainsi de suite. دونك هذيك لوبيراسيون ايكونوميك يعني واحد العمليه ما بين ان اجون و ان اجون. ناخذ ليكزامبل ديال ميناج و انتربريز. الميناج غادي ياخذ من عند لونتربريز ان بيان، اون كونتر بارتي ديال هذاك البيان شنو غادي يعطي الميناج لونتربريز؟ يعطيه الثمن ديالها، لو بري ديال هذاك لو بيان. دونك هنا عندنا دو زوبيراسيون ايكونوميك. اول اوبيراسيون هي لا فونت دي بيان من عند لونتربريز لعند الميناج، والميناج من عند لونتربريز كيدير لاشا ديال هذوك لي بيان اون كونتربارتي دان بري. دونك هاد لي دو زوبيراسيون باش كنترجموهم بار دي فلو اللي عندنا فيهم دو تيب، فيزيك او مونيتير. مونيتير هو الفلو اللي تيكون مادي، وفيزيك اللي ما كيكونش مادي. دونك مادي يعني فلوس بيغمون فلوس، وفيزيك لو كونترير ديال فلوس. باغ اكزومبل نخدمو نيت على ليكزامبل اللي قلنا تو طالور ديال ما بين ميناج و انتربريز. دونك الميناج غادي يشري ان اشا ديال بيان او سيرفيس. دونك هاد لو فلو سي ان فلو فيزيك لاختش ما فيهش الفلوس. ملي غادي يخلص هذاك لاجون ايكونوميك اللي هو لونتربريز، غادي يخلص هذاك البيان بلو بري ديالو. دونك هذاك لو فلو كيتسمى فلو مونيتير. دونك يعني غالبا اون جينيرال اي اوبيراسيون اونتر دو اجون ايكونوميك راه غيكون فيها واحد الفلو فيزيك وواحد مونيتير، لاختش اي حاجه راه كتكون اون كونتر بارتي ديال الفلوس. الا لا بنك، ما بين لا بنك مثلا تنعطيوها فلوس اون كونتر بارتي ديال الفلوس. دونك لا بنك اصلا هو لو برودوي ديالها هو لا موني، هما الفلوس. دونك مثلا بغيت ناخذ ان كريدي من لا بنك، دونك هذاك الكريدي سي ان فلو مونيتير. شنو هي لا كونتر بارتي ديال الكريدي؟ غادي نخلص لي زانتيغي الفوائد ديال هذاك الكريدي. شنو الطبيعه ديال هذوك الفوائد؟ مونيتير فلوس. من غير التعامل مع لا بنك راه اي اوبيراسيون راه غيكون فيها ان فلو فيزيك او لوطر مونيتير، لاختش اي حاجه اللي هي بيان ولا سيرفيس راه تيكون المقابل ديالها فلوس. داكوغ؟ نشوفوا شنو هما لي زوبيراسيون ايكونوميك، لي تيب ديال لي زوبيراسيون ايكونوميك اللي عندنا اون جينيرال. عندنا 3 تيب. يا اما غيكونوا عندنا دي زوبيراسيون سور بيان او سيرفيس كيما قلت لكم دابا. دونك لونتربريز راه كيديروا البرودكسيون ديال لي بيان ولي سيرفيس، والميناج كيشريو هذوك لي بيان ولي سيرفيس. حتى لي انستيتيوشن بوبليك حتى هما في الخدمه ديالهم كيحتاجوا دي بيان و دي سيرفيس اللي كياخذوهم من عند لي زونتربريز. دونك لي زوبيراسيون سور بيان او سيرفيس on peut produire هذوك les biens ou les services, consommer, vendre, échanger les biens et les services. Les opérations financières, هما les opérations اللي كيكون les deux flux تتكون الطبيعة ديالهم monétaire. Donc ce sont des opérations de placement, de prêt, d'emprunt. Donc يا إما غادي نحط فلوسي، d'accord، غادي ندير ان بلاسمون، سوا غادي نتسلف من عند هذيك لانستيتيوشن فينانسيير. دونك هادو هما لي زوبيراسيون فينانسيير عاده تيكونوا مع لي بنك. عندنا لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون. Ce sont des opérations d'allocation de ressources aux agents économiques par les autres agents, moyennant contrepartie un salaire, intérêt, profit. Les opérations de répartition هي ديال التوزيع. شنو كنوزعو لا ريشيس كريي. دونك اي واحد
اي واحد في لي زاجون ايكونوميك راه كيدير شي حاجه. باغ اكزومبل اللي كيخدم راه كياخذ اون كونتر بارتي ديال الخدمه سالير، اللي حاط دي بري مثلا في لا بنك حاط فلوس في لا بنك تياخذ اون كونتر بارتي لي زانتيري، او لا كنتي واخد كريدي راه كتخلص لانتيري. باغ اكزومبل كنتي شاري دي زاكسيون اسهم راه كتاخذ عليهم لي ديفيدون. دونك لا ريبارتيسيون هي لا ريبارتيسيون ديال هذيك لا ريشيس كريي اللي دار شي حاجه بحال كيتخلص عليها. دونك اون جينيرال هادو هما لي زوبيراسيون اللي كاينين عندنا ايكونوميك. نقدروا نزيدو عليهم لي زوبيراسيون افيك ليكستيريور اللي هما لامبورطاسيون و ليكسبورطاسيون، او نتلفوا لو ريست دو موند او نتلفوا من عندهم. دونك هادو هما لي تيب دي زوبيراسيون اللي عندنا. وقلنا اي اوبيراسيون ايكونوميك راه كيكونوا فيها دو فلو، سواء غيكون واحد فيزيك وواحد مونيتير، وهادو لا بلوبار دي زوبيراسيون، سواء غادي يقدروا يكونوا بجوج مونيتير الا قلنا كنتعاملوا مع لي بنك اولا لي انستيتيوشن فينانسيير. دونك لي فلو عندنا فيزيك و مونيتير. فلو فيزيك كما شرحنا دابا تيكون اوسي اولا كنسميو اوسي فلو ريال، تيكون ديال لي بيان و لي سيرفيس، الموفمون ما بين اجون ديال لي بيان و لي سيرفيس. اما مونيتير هي لا كونتر بارتي مونيتير ديال فلو فيزيك دون اوبيراسيون ايكونوميك. اي اوبيراسيون ايكونوميك تيكونوا لنا فيها دو فلو. الا كان عندنا واحد الفلو اللي هو ريال فيزيك ديال لي بيان و لي سيرفيس، راه لا كونتر بارتي ديالهم اوتوماتيكمون راه هي مونيتير. راه فيما كناخذو ان بيان اولا ان سيرفيس راه كناخذوه en contrepartie d'un prix. Donc هذاك البري هو الفلو مونيتير. دونك جيسبر هاد لي دو بوين اللي شنا دابا يكونوا فهمين واضحين، تكونوا فهمتوا لي زوبيراسيون ايكونوميك لي زاجون ايكونوميك. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي يكون على لو سيركوي ايكونوميك. au revoir.